الاطفال ان هو يعني بحدود يبقى عشان يتعدل الحاجه. بالظبط. ما فيش الحاجات دي نبتدي ندور بقى، وبنعمل اختبارات نوم كمان لما نلاقي الطفل اساسا مولود وشه صغير، يعني في تغيير خلقي في الوجه، بيبقى الفك ضيق شويه. بعض الحاجات دي بتبقى معاها اسباب وراثيه، بيبقى في زي داون، ملازمه داون سندروم، بيبقى دول لازم نعمل لهم اختبار نوم حتى لو الاهل ما بيشتكوش ان اولادهم بيشخروا. لكن هو المتلازمه دي بيبقى بيتبعها ان هو بيعمل اختبارات كثيره ومنها اختبار بالظبط كده. بالظبط. بالظبط. النهارده اي دكتور قلب اطفال لو لقى ان في ضغط عالي في طفل او تضخم في عضله القلب، او دكتور نفساني لقى ان الطفل ده عنده هايبر اكتيفيتي، لازم يطلب اختبار نوم دلوقتي. طيب عرفنا ان عنده مشكله، بنلاقي عايزين نعرف المشكله دي في انهي حته، هي في الانف ولا في الحلق ولا في البلعوم. بنعمل اشعه. النهارده كنا بناخد اشعه جانبيه بنكتفي بيها، دلوقتي بنعمل الام ار اي اللي هو الرنين المغناطيسي. بنعمله فيلم، بنتفرج على بتتفرج حضرتك على الاوضاع والاتجاهات الأوضاع، المختلفه. كل نفس بنشوف انهي حته اللي بتقفل اكتر، وبنعرف بنعالجها ازاي. وفي عمليات تانية بتتعمل بقى الحكايه دي. النهارده اكتشفنا ان في الغده الانسجه الليمفاويه اللي خلف اللسان اسمها اللينجوال تانسل، وفي دلوقتي الات جراحيه بتشتغل على الميكروويف والكوبليشن والحاجات دي، بنقدر نشيلها بيها بسهوله جدا وبنجيب نتيجه كويسه. بنلاقي مثلا ان المشكله في حجم اللسان كبير، بيتشال جزء من اللسان بعمليه جراحيه، نلاقي مشكله في الفك انه طالع لفوق بيتشال جزء